هذا الزامل للوالد الشيخ عبد الله أحمد جار الله السعيدي حفظه الله، قاله بعد إصدار حكم العرضة بين الشيخ مجاهد الوهبي والشيخ مطلوب السيد. أداء محمد عبد الله الحداد. ها يا حماد اشتاد وتأكد علي ثم الأكاد، أني أخاف الله وأني ما أريد إلا الحلول. لو حب أجرح حد ولا أنا شي مسير بيد حد، والعدل فالأحكام همه يفهموها للعقول. لا حب أجرح حد ولا أنا شي مسير بيد حد، والعدل فالأحكام همه يفهموها للعقول. ومن يضايق حد ويتعربل عليه الله أحد، لو ما الخواتم كان من بيقول براسه يقول. الله يشهد لا تعقد حد ولا الضب العقد، ومن غطس في البحر له ماهري هو بايجول. والله يشهد لا تعقد حد ولا الضب العقد، ومن غطس في البحر له ماهري هو بايجول. وابا انا والجد واحنا بعدهم طول الابد، للضيف وفد نكرمه من لحم الأبطى والعجول. يا حمود اشتد وتأكد علي ثم الأكد، إني أخاف الله وإني ما أريد إلا الحلول. يا حمود اشتد وتأكد علي ثم الأكد، إني أخاف الله وإني ما أريد إلا الحلول. وعين النقاد ما ينقل على أسلاف البلد، ويا أسد من تهمل.